مرحبا مرحبا. وتوحشتك اخويا، ما بقيتي كاع كطل. ايوا راه ما عنديش الشراجم في الدار، منين غنطل؟ وشحال كيقتل بالضحك هذا خوك حامض اخويا. ça va الدري كبر تبارك الله. الله كبر كبر. الحمد لله. كي غادي مع القراية؟ تيقرا مزيان اخويا، تيجي هو الاول في المدرسة. وقته وقته. عمي كيقرا مزيان غادي ندور معاه، ولكن حتى يجاوبني على واحد السؤال. 9 ب 45 شحال تتساوي؟ حسب بيديك. راه تعطلتي طلقنا. قرينا حتى 10. الحمد لله. هذه هي القراية. ها انا نعطيك سؤال سهل، جرانا بالفرنسي. ها جرانا اللي كتكون في الماء. لا لا لا، هذه حتى هي ما يعرفهاش. واش انا متاكدين كيمشي للمدرسة؟ ها هذا راه كيمشي غير اللور ديال المدرسة وكيبقى تما. وعلى العموم حنا كنضحكوا معكم، نهار كبير هذا اختي. هادشي غير ال maths والدري تزمط لينا انايا، كون دخلت مع ال physique انا كون فزق لينا انايا. الشباب ديال هاد الوقت الله يهديهم وصافي. 9 ب 45 واحد البنات 81. عمر العصا ما كانت حل. العصا كنعطيوها للحيوانات ما كنعطيوهاش للبشر، ولكن ولدك سوا شوية. هذاك الحامض ديال خالد ها يجي يتكبر فينا ويدي ما يعاود. انا ما عارفاش. قولي لي يا بنت كي غادية مع القراية؟ هاد خينا اخر مرة نشوفو عندي هنا في الدار. 6 في 8 والحرب الأمية. سلالة 7 في 12.